لا المنافسه كانت قويه طبعا. كان معانا في التيم ايفنت كان معانا الصين اللي هي تالت اسيا، وكان معانا هولندا رابع اوروبا، فكانت منافسه شديده. وكمان في الانديفيديوال اللي هو التريبل ولاد تريبل بنات كان معانا اذربيجان وكان معانا بلغاريا. فربنا كرمنا في الولاد، خدنا تالت، كسبنا ووصلنا غيرنا تالت. في البنات ما توفقناش، وصلنا دور الثمانية، خسرنا من اندونيسيا اللي جابت تالت. وحتى كمان اللي احنا خسرنا منهم في السيمي فاينال في الولاد تريبل البرازيل هم خدوا اول، يعني خسرنا يعتبر من بطل العالم. فكانت منافسه شديده جدا، وفي الفرقه كانت قويه جدا جدا. لعبنا مع الصين ولعبنا مع هولندا، خسرنا من الصين، كسبنا هولندا. بعدين لعبنا في دور الثمانيه مع اندونيسيا، كسبناها اللي هي يعتبر تاني اسيا. فده كان ماتش، ده اللي دخلنا دول الاربعه. الاجواء هناك كانت شديده، واحنا رايحين، انا تخيلي كان تخيلي انا رايحين ايه، بطوله عالم، فرايحين نتبسط ونلعب ونعمل شوبينج. لكن لا بجد اتبسطنا جدا فعلا، اتبسطنا جدا. فلا يعني لقيت انا لما اتفرجت عليها على بطوله اسيا بعد ما رجعنا من افريقيا، كانت اسيا لسه ما اتلعبتش، فلا حسيت ان احنا قريبين. فلا ليه، طب ما نجرب. واتمرنا وتعبنا وبصينا على الفرقه اللي هنلعبها وربنا كرمنا. لقب افريقيا خلانا كمان يعتبر اول على راس المجاميع هناك في البطوله، ان انت رايح اول قاره. يعني زي ما كان هونج كونج تشاينا اول اسيا، مصر اول افريقيا، فدي بقت معانا في المجاميع، كانت حاطانا على راس المجاميع، فكان مصر ليها اسم. فدي كانت فارقه معانا جدا طبعا. احنا من ساعه لما كنا في بطوله افريقيا حصلت معانا معجزه كده، ان احنا كنا طالعين بره اصلا خالص. بطوله الفرق كنا طالعين بره، يعني كنا كسبنا ان احنا نخش المجاميع على 5 نقط مع البلد المصيب كانت غانا، في دور غانا. فلما دخلنا دور الثمانيه دي كانت الامل، انا كنت عمال افكر بيني وبين نفسي اقول ايه، احنا كده خلاص مفيش على 5 نقط. ساعتها محمود قاعد بره حسبها قبل ما نعرف، قال لك هو احنا طلعنا على 5 نقط، هنبقى تاني المجموعه. ربنا كرمنا بقى وجرينا دور الثمانيه، دور الاربعه، سيمي فاينال، فاينال. فمن ساعتها بحس ان احنا موجودين. لا ما كانش في ماتش صعب، هو الماتش الوحيد الصعب اللي احنا خسرناه بتاع غانا اللي هو في المجاميع، وبعدين احنا خدنا اول وهم طلعوا بره. انتوا كسبتوهم بعد كده؟ ما كسبناهم، هم خلاص طلعوا بره المجموعه اصلا. قعدنا قبل البطوله، بس كان عندنا مشكله ان كانت الاجواء في مصر مختلفه. انت في شهر 11 كان الجو عندنا هنا شتاء، ففي رياح شديده وفي الجو ما كانش احسن حاجه، الدنيا بتضلم بدري، فده فرق معانا شويه.